ممكن اعرف ايه اللي بيحصل بالظبط؟ ايه مالك؟ ايه الكلام اللي حضرتك قلته لباسم ده؟ ايه بقى الكلام اللي انا قلته لباسم؟ هو حضرتك مش واخد بالك انك طردته من البيت؟ كنت ايه اللي زعلك في حاجه زي كده؟ ثم ان ده بيتي، انا قاعد فيه اللي انا عايزه. طبعا بيت حضرتك وانت حر، بس انا ما كنتش متخيله انها ممكن تسخنك عليا بالسرعه دي. كده يبقى هي فعلا بتتحكم في البيت، وانا وانت ملناش اي لازمه. واضح ان انا كمان ماليش مكان في البيت. سالم بيه مصيبه. مين اللي لقى الجثه؟ واحنا كنا بنعوم وفجاه المجرم الجثه دي على الشط وسطنا. السكيورتي ده شافني وانا بسحبها. باشا مش انت يا ابني اللي كنت عندي في الاسم امبارح؟ تسلم، ذاكرت معليك يا باشا، بس انا زي الناس دي جيت على الهيصه، واول ما لقيت المرحوم بلغت على طول. تمام. تعرف القتيل ده بقى؟ ده رشاد يا فندم، اللي شغال في فيلا سالم بيه سعادتك. خير يا فندم، في ايه؟ اهلا سالم بيه. تعرف يا ابني اسمه ايه بالكامل؟ رشاد ايه يعني؟ اكيد اسمه موجود في شؤون العاملين سعادتك. رشاد عبد الغني. عظيم. طب ما هو واضح انه كان معروف للقريه كلها اهو يا باشا. ممكن من فضلك نكمل تحيات في مكتبي؟ مفيش داعي للشوشره على اسم القريه. قوي سعادتك. اسبقني حضرتك على المكتب وانا هخلص سؤال مع الناس وهاجي لحضرتك. مين مدير القريه المسؤول؟ بس انت بنتي، بس ملهاش اي علاقه بالموضوع. لا سعادتك تبعت تجيبها وانا اللي احدد مين اللي له علاقه ومين اللي مالوش. تمام؟ يلا يا ابني انت وهو ماشيين الناس دي، مش مولد هو. ينفع كده؟ حتى الجثه مش عارفين نخلص منها ومن صباحها؟ انت رميتها زي ما قلت لك؟ في نفس المكان بالظبط، بس يظهر السمك كان لسه واكل والتيار كان شديد فجأة رفع على الشط تاني. مش هنخلص دلوقتي. صحافه وتحقيقات وبهدله ووجع دماغ. موضوع الصحافة ده سهل، ليك عليا محدش يعتب القرية هنا إلا بعد الموال ده ما يخلص خالص. وانت مستني ايه؟ ما تتحرك. حاضر. سالم بيه، استاذن حضرتك بس نروح لحد الفيلا عشان عايز احقق مع الشغالين اللي هناك. انا بعت اجيب بسنت مديره القريه. وماله يا باشا، ادلنا على هناك. انا مش بنت حضرتك برضو؟ اتفضل. اتفضل سعادتك. فاهمين؟ حاول من الأول تاني علشان لسه واصل. مش بس الصحفيين، مش عايز أي حد من الجست يتدخل في اللي ما يخصوش. أنا بعت أجيب زمايلكم من الراحة علشان يساعدوكوا. عايز قبضة من حديد. فاهمين؟ قبضة من حديد. حركوا. يخرب بيتك وبيت سنينك. انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ اختفي. انت بتكلمني كده ليه؟ بقول لك ايه، الحكومه مرشقه في كل حته والقريه متراقبه. ليه ان شاء الله؟ لقينا من شويه قتيل على الشط، انا مش هقدر اقف معاك اتكلم اكتر من كده، انت عارف بقى الشبهه والجرس. ها؟ شبهه؟ خد ولا. احنا اتفاجئنا ان في حاجات مسروقه من الفيلا، وسالم علشان ما يعملش شوشره جمع كل الشغالين موجودين هنا وسالهم واحد واحد، واتفاجئنا ان رشاد ده مش موجود، ولما راحوا يفتشوا في اوضته لقوا كل المسروقات هناك. وهو كان فين؟ كان هرب. ممكن اعرف ايه الحاجات اللي اتسرقت بالظبط؟ ساعة رولكس وولاعة كارتيه ذهب وزراير قميص الماظ وشمعدان فضة. ياه، ومسروقات بالقيمه دي كلها ازاي ما تبلغش عنها؟ يعني انا اكتفيت ان انا فصلت قدام الشغالين وقلت ما دام الحاجه رجعت سليمه يبقى مفيش داعي للشوشره. وحضرتك شايف ان مجرد رجوع الحاجه سليمه ده سبب كافي انك ما تبلغش؟ افتكر انه من حقي، انا حر يا اخي. القانون ما فيهوش انا حر يا اخي يا سالم بيه، لانك كده بتساعده يسرق غيرك زي ما سرقك، وبكده انت بتسطر عليه وبتساعده في سرقه غيرك. عموما هو خد نصيبه. لا يا سالم بيه، دي قضيه تانية خالص. مش معنى ان هو متهم في قضيه سرقه ان هو يستاهل القتل. القانون وحده هو اللي يلحق ان هو يحدد العقاب، مش حد تاني. ده على اساس يعني اننا لنا علاقه بموته؟ التحقيقات والطب الشرعي هم اللي هيحددوا. انا كده خلصت كلامي مع حضرتك، تقدري تفضلي. بعد اذنك. ممكن حد يوريه اوضه القتيل؟ مصطفى
خلي بشير يفتح له الاوضه. تحت امرك يا فندم. اتفضل يا بيه اتفضل. استنى يا بشير يا فندم. قول لي يا عم بشير، كنت موجود ساعة لما سالم بيكتشف السرقة؟ ايوه يا باشا كنت موجود لما لقينا كل الحاجات اللي كانت ضايعه في دولاب المرحوم. كمل. مفيش، زي ما سالم بيه قال لحضرتك، كل الحاجات اللي كانت ناقصه لقيناها في اوضه المرحوم. بس سالم بيه الله يستره ما رضاش يبلغ البوليس، ومن ساعتها شايلين جبينه فوق دماغنا. كتر ألف خيره طبعا. قول لي بقى يا عم بشير، ورشاد قصدي المرحوم يعني زميلك بقاله قد ايه؟ يعني من حوالي 5 سنين وزياده يا باشا. ما كانش بيشرب حاجة كده حاجة كده؟ لا يا باشا حق الله ما كانش بيشرب حاجه، ده ما كانش بيسيب فرد. بس لا مؤاخذه يعني كان الحمل عليه تقيل شويه. تقيل ازاي يعني؟ احكي لي. لا مؤاخذه يا باشا يعني ليه اخ توفى وساب له 3 ولاد، بيصرف عليهم وبيصرف على ابوه وبيجهز اخته الصغيره. طب ما ممكن يكون هو ده اللي خلاه يمد ايده يا عم بشير. الله اعلم يا باشا، هو الشيطان لا مؤاخذه لما بيمسك دماغ حد يلا السلامه. تمام. طب قول لي، في حد ممكن يكون بلديات وصاحبه اكتر منك؟ مصطفى اللي بيشتغل معانا هنا بلدياته وجاره، وهو اللي جابه يشتغل. حلو قوي الكلام ده، روح هاته بقى وتعالى لي بسرعه. حالا يا باشا. ده مش وقت دلع دلوقتي، احنا في كارثه، نخلص منها الاول وبعدين نتكلم. انسه بسنت، ايوه. اظن حضرتك خدتي فكره عن الموضوع. احب اعرف رايك ايه في المرحوم رشاد؟ مجرد واحد شغال هنا. كان عنده كام سنه تقريبا؟ معرفش، يعني تقريبا حاجه و30. مفيش مره ممكن يكون صدر منه كلمه كده، حركه كده؟ لا طبعا، والا ما كانش فضل شغال هنا. يعني كان مؤدب ويبص في الارض اول ما بيشوف حضرتك؟ وهو كان يقدر يعمل غير كده؟ خلاص. خلاص مبدئيا هسيبكم تكملوا خناق. عاجبك كده؟ انا ما غلطتش في حاجه، الهانم هي المصيره تعمل فيها ست البيت، وخصوصا في غياب حضرتك. يا دي ريهام اللي انت حطاها في دماغك. والله حضرتك اللي حطيتها في بيتنا، مش انا اللي حطاها في دماغي. كان ليا غرض في كده والحمد لله ربنا حققهولي. يعني هطلقها بعد ما خلفت؟ انت اتجننتي؟ عايزاني اطلقها وهي لسه بترضع؟ امال ايه؟ ما تكبري عقلك بقى، انت مش عيله صغيره. انا ما بطلبش منك انك تحبيها، كل اللي بطلبه منك تعامليها على انها بتاخد بالها من اخوك الصغير. مش عيب برضه انك تعلي حسك على بابي. مساء الفل يا ارنولد. مساء الفل. ايه الريحه الحلوه دي يا سيد؟ النبي عجبتك؟ لا ده انا نزيه قوي وعجبك. طب والله يا ارنولد مركبها ب 34 جنيه في الحسين. 34 جنيه يا سيد؟ انا بتكلم عن ريحه الكفته اللي في ايدك. يا راجل هي دي كفته؟ وانا اقول الريحه دي جايه منين؟ انت بتلف وتدور يا سيد. هو انت طلعت بخيل ولا ايه يا سيد؟ بخيل؟ بخيل مين يا ابني؟ ده انا ابو الكرم كله. يا نهار اسود، ده انت مش تاكل السندوتشات بس، انت تاكلني انا شخصيا. بقول لك ايه، هو انت كنت تعرف المرحوم؟ لا، بس بيقولوا يا سيد لما كنا عندك في مصر ان هم لقوا حاجات في اوضته سرقها من عند سالم بيه. يا نهار اسود، بقى كده ابو العز بيه يوم ما اطلب منك شغل تبعتني حته لبش، قتل وسرقه تحرش. جت في ميعادها. حبيبي يا سيد. صحه وعافيه حبيبي، مع انها مش اكلتك يا ارنولد، مش عاجبني. نازل لا